حياته كلها ثبات أمام الشبهات، وثبات أمام الشهوات، وثبات أمام الفتن. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. وعن سبرة بن فاكهة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قلب ابن آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن، إن شاء أن يزيغه أزاغه، وإن شاء أن يقيمه أقامه. رواه ابن أبي عاصم في السنة وصححه الألباني. وعن المقداد بن أسود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قلب ابن آدم أشد تقلبا من القدر إذا استجمعت غليانها. رواه أحمد وغيره. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي